هذه القصيدة هي من الشعر النبطي الذي استهرده بادية سينا، وكانت رد على قصيدة الشاعر الأردني حسن عيد أبو كريدم الحي. ويقول الشاعر: مدحنا على حيوي وكيل المدح وازداد، والمدح دين وواجب علينا نرده. يقول: قاف شديته علشان الاجواد اللي يعرفوا، القاف جزره ومده عربان سينا، عندنا طيبهم زاد واللي يريد الطيب ما حد يرده. بقيات تنبارك في الموازين سداد، حسن اوضاع الشعب في قل مده، له كف رافعها في وجه الاوغاد، وكفها الثاني للضغايا في مده، حاف الموده وما خانها الملح والزاد، يود كل البدو واحنا نوده. حليفي الحيوات والترابين هم حلفاء من القديم، يقول: حليفي وخويي وله حب ووداد، وحلف قايم من ايام جدي وجده، وله عندنا بكرة وبكرج ومركاد، وقبله على الراس من فوق خده، ورايه كبيره على روس الاشهاد، شرط الكلام اللي لفانا يرده، وكانه عطش للنيل جاي وراد، يا عسى يسقوه جرعة موده، ويودوه للي في الموازين سداد، ابو كف ثاني للضعايف يمده، وياخذوه جوله بمناسبات الاعياد، ويحسنوا ضاعه في قل مده، كما حسنوا ضاعنا يوم الزمن راد، فراس شاعر ما درينا ايش وده. وكان عمي له عندنا مكحل ومرواد، وكانه سهر له ربوع سينا المخده، يوم تلفحه نار ويلدغه خوف مرقاد، ويوم الليالي السود احكامهم مستبده، ويوم المصايب يلبس ثوب صياد، ويوم البواهش على العرب مستهده، بحليل يا اخي من فلجان عساه يعرف حقايق ولا يعود ينقاد، ويغير كلامه ويقول في الشين ضده، ويجعل ضميره الكل ما يقول مرصاد، يحاسب ويرجع ويفهم، ويخاف رب الكون في يوم شده، هذه نصيحه من راس قصاد، من خل يرجع من الذوارب يصده، ونذكر نبي نشعل شموعنا وقاد، شمس المحبة، بين البشر والمودة، عليه الصلاة والسلام سيدنا محمد رسول الله. يسلم من قال.